بسم الله الرحمن الرحيم. في اطار برنامج التنشيط التربوي والثقافي اللي تشرف عليه جمعية الهدف التربية والثقافة بجهة الداخلة والذهب، اللي تيتواجد داخل المؤسسات التعليمية، تركزوا فيه على مجموعة من الورشات خاصة السلامة الطرقيه. اليوم احنا في مدرسه الداخلة الابتدائية حي الرحمة في اطار ورشه للسلامة الطرقيه، اللي الهدف ديالنا تربيه النشء على تربيه طرقيه سليمة والتعامل مع الطريق والافات ديالها. انا سميتي عائشة، وكنشكر جمعية الهدف لانها جات عندنا المؤسسة ديالنا مؤسسة الداخلة، وعلمتنا بزاف ديال المعلومات اللي ما كناش كنعرفوها، ودوزنا واحد النهار اللي فيه الانشطة زوينة. السلام عليكم، سميتي ياسين. كنشكر جمعية الهدف حيت دارت لي هاد الانشطة وورتنا المعلومات. شكرا لجمعية الهدف. انا سميتي منال، وكنبغي نشكركم بزاف لانكم كانت واحد اللحظة زوينة وتعلمنا معلومات كنا كاع ما كنا عارفينها. شكرا لكم. سميتني سلمى، وكنشكر جمعية الهدف لانها وراتنا بزاف د المعلومات اللي ما كناش كنعرفوهم قبل. انا سميتي دعاء، كنشكر جمعية الهدف لانها علمتنا واحد طرق السير اللي ما كناش عارفينهم، وكنشكرها بزاف على هاد الانشطة اللي دارت لينا.